سامسونج كانت نزلت الجالاكسي ام 13 او ام 13 ال 4 جي. التليفون اللي معانا النهارده هنستعرضه هو سامسونج جالاكسي ام 13 بس ال 5 جي. تليفون فعلا مواصفاته رائعه جدا، غير ان سعره جميل جدا في السوق المصري والسوق العالمي. سعر مقابل قيمه عاليه جدا من المواصفات اللي جاي بيها. ابقوا معنا وشوفوا الحلقه لغايه اخرها عشان تعرفوا سعر التليفون. هنستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده سامسونج ام 13 ال 5 جي. ابقوا معنا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. سامسونج كانت قدمت لنا السنه اللي فاتت او من فتره قريبه النسخه الام 13 من الجالاكسي بس ال 4 جي. النهارده بتقدم لنا النسخه ال 5 جي من الام 13. طبعا لما لقيت ازدياد الطلب والبيع في السوق العالمي عملت الخطوه الجميله دي، ودي بصراحه تحيى عليها من المستهلكين كلهم. مش بس كده كمان، لا، لما هتفاجئ كمان بالسعر اخر الحلقه هتلاقي فعلا ان سعر التليفون دوت فعلا سعر مقابل قيمه عاليه جدا. مواصفات رائعه، بطاريه جميله، شحن سريع، الشاشه معقوله، كاميرات تصوير جميله، كل ده بقيمه سعريه قليله جدا بتناسب المستهلك او المستوى بتاع المستهلك المتوسط او دون المتوسط. هنستعرض النهارده مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده السامسونج جالاكسي الام 13 ال 5 جي. ولكن قبل ما هبتدي الاستعراض في التليفون مش هنسى زي كل مره اوصيكم في كل حلقه، ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس هنرد عليكم على طول. صندوق الوصف او الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركتي سامسونج امازون و جوميا. لو سمحتوا خشوا خدوا فكرة عن المعدات اللي موجودة، ولو عجبتكم اشتروها دعما للقناة. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهاردة سامسونج جالاكسي ام 13 5 جي. يلا بينا. التليفون اعلن عنه بتاريخ 14 يوليو 2022، اتطرح للبيع عالميا بتاريخ 23 يوليو 2022. مواصفات التليفون في الأبعاد 164.5 في 76.5 في 8.8. تليفون بيجي بوزن 195 جرام. طبقة الحماية الأمامية أو الإزاز الأمامي محمي بطبقة جوريلا جلاس 3. الفريم والظهر من النوع البلاستيك، والتليفون ده مهيأ ان هو يركب له شريحتين اتصال ومش مضاد للأتربة ولا المية. شاشة التليفون بتيجي من النوع البي ال اس ال سي دي مش ايموليد. الريفريش ريت او التردد بتاع الشاشة بيوصل ل 90 هرتز، والنتس بتوصل من 400 نتس لتقريبا 800 نتس. التليفون ده بيدعم ال HDR ال 10، ومساحة الشاشة بتوصل ل 6.5 انش بقوة استحواذ 81.1%. نيجي بالنسبة لريزولوشن الشاشة، هو 720 في 1600 بكسل بقوة استحواذ قليلة للأسف 270 بي بي اي. طبقة الحماية الأمامية كورنينج جوريلا جلاس 3. نيجي بالنسبة للسيستم اللي هيشتغل بيه التليفون ده، هيبقى اندرويد 12 من الواجهة 1 يو اي الكور الرابع. بالنسبة للبروسيسور اللي نازل بيه التليفون دوت هيبقى من نوع الميديا تك ديمينستي 700 7 نانومتر، وده زي ما احنا عارفين اوكتا كور او ثماني النواة. النواتين الاقوياء الاوائل هيبقوا بقوة 2.2 جيجا هرتز كورتكس A76. اما الست انوية الاخرى الموفرة للطاقة هتبقى بقوة 2.0 جيجا هرتز كورتكس A55. الجي بي يو او وحدة الرسوميات هتبقى من النوع المالي الجي 57 MC2. التليفون ده بيركب له الحمد لله كروت ميموري لغاية مساحة 512 جيجا بايت. نيجي بالنسبة للذاكرة، هتبقى نازل من التليفون دوت نوعين من الذاكرة، 64 جيجا بايت و 128 جيجا بايت. النوع هيبقى 2.2 UFS.
اما بالنسبه للرامات فهينزل رامات 4 جيجا بايت رام، ده هيبقى مع ال 64 جيجا بايت الذاكره، وال 128 جيجا بايت هينزل معاه رامات 6 جيجا بايت رام، وده حسب اختيار حضراتكم في التليفون. وطبعا ارشح لكم طبعا ال 128 جيجا بايت 6 جيجا بايت رام. نيجي بالنسبه بقى للكاميرات. الكاميرات الخلفيه هي كاميرتين في الظهر. الكاميرا الاولانيه الوايد او العريضه بتيجي بقوه 50 ميجا بكسل، فتحة عدسه 1.8 بي دي اف واوتو فوكس والاو اي اس. اما بالنسبه للكاميرا الدبث او العزل فهتيجي بقوه 2 ميجا بايت، فتحة عدسه 2.4. التليفون مجهز ان هو فيه فلاش خلفي ال اي دي فلاش بيدعم تصوير البانوراما والاتش دي ار. طبعا بما ان التليفون سعره قليل فطبعا كاميرا التصوير مش جايه باحدث بكسلات في التصوير. هو اقصى بكسل فيه هيبقى 1080 بكسل بفريمات 30 فريم بير سكند. زيه بالظبط الكاميرا الاماميه السيلفي هتبقى في المنتصف في الاعلى، ودي 5 ميجا بكسل، فتحة عدسه 2.0 بالدعم الاتش دي ار، وتصوير الفيديو 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند. اللاود سبيكر ستيريو وموجود طبعا جاك 3.5 ملم. وحدات الكوميونيكيشن اللي موجوده هي احدث حاجه، بس بالنسبه للواي فاي اخر حاجه ولكن ما فيهوش ال6. اما بالنسبه للبلوتوث فمش احدث حاجه قوي، هو نازل ببلوتوث 5.0. الجي بي اس موجود بس دول مش تراي، والان اف سي مش موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. بالنسبه للسنسورز البصمه موجوده ولكن جانبيه، بقيه السنسورز موجوده زي التليفونات المتوسطه مش الفلاج شيب. البطاريه بتاعته قويه جدا، بيجي ببطاريه 5000 ملي امبير، فعلا بطاريه عاليه جدا. والفاست تشارجنج اللي هيبقى نازل معاه او الادابتور هيبقى لغايه 15 واط. بينزل التليفون دوت بالوان الميد نايت بلو او الازرق الغامق، والجرين اللي شكله شيك اللي باين في الصور، والبراون برضو اللي باين في الصور. التليفون ده هينزل تقريبا في مصر في حدود من 3000 ل 4025، سعر قليل جدا مقابل القيمة اللي بيقدمها والمواصفات اللي موجودة فيه اللي احنا لسه ذاكرينها في التليفون ده. التليفون ده فعلا متوسط جدا، تقدر تجيبه لأولادك في المدرسة أو على دخول المدارس ودخول الجامعات، يقدر يؤدي الغرض المطلوب، خصوصا ان البطاريه بتاعته بتقعد فتره طويله جدا وممكن تقضيك لمده يومين كاملين بالاستعمال التقيل بتاع الشباب اللي احنا شايفينه اليومين دول. ولا اخفى عليكم طبعا هو حتى الان لم يتم الاعلان رسمي عنه داخل جمهوريه مصر العربيه، ولكن اول طبعا ما يوصل او الاعلان هننوه عن الموضوع دوت، وهنخاطب الشركه نحاول ان احنا نقدر نجيب لنا نسخه نقدر نعملها الانبوكسنج وريفيو كامل عنها، خصوصا ان التليفون فعلا بيشهد عليه اقبال كبير جدا من فئه الشباب والكبار طبعا بس اللي في الجامعه، غير ان ابتدى ينتشر جدا في فئه الفور جي لما نزل، وكان قوي جدا فعلا، وكان السوق قدر ان هو يمتص النوعيه دي من التليفونات رغم طبعا الجوده في التقفيل بتاعها. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه بتاعتنا. يا رب اكون في ايجاز بسيط قدرت ان انا اوفر لكم المعلومات اللي حضراتكم محتاجينها عشان تقدروا تاخدوا القرار في شراء التليفون من عدمه. مش هنسى زي كل مره طبعا اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس هرد عليكم على طول. صندوق الوصف اسفل الشاشه، اسف الفيديو، بصوا عليه، خدوا فكره من لينكات جوميا وامازون عن المعدات، لو عجبتكم اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.